قوة نكبة الأسد، قوة نكبة الأسد، قوة نكبة الأسد، قوة نكبة الأسد. الجيش الحر حيينا، حيوا الشامية، حيينا، حيوا الشامية، حيينا، حيوا التوحيد، حيينا، حيوا التوحيد، حيينا يا ثوار الانتصار يا ثوار. الانتصار يا ثوار. طبعا اليوم طلعنا مظاهرة لنعبر للناس انه لسه الثورة مستمرة. علمنا مرفوع من حوران لحلب، الثورة مستمرة بإذن الله، ورح نضل نوصل صوتنا بالمظاهرات، ورح نضل نوصل صوتنا ونعبر عنه بالحراك الشعبي، وبإذن الله الثورة مستمرة. في عنا للأبد يسقط بشار الأسد، ما في عنا للأبد يسقط بشار الأسد. نحن اليوم بعيد الثورة طلعنا على بحملة من حوران لحلب، ثورة شعب، وهي فعلا ثورة شعب. طلعنا نفرجي الناس بانه الثورة مستمرة، والثورة مو بس بحلب ولا بحمص، الثورة بكل سوريا، والثورة مستمرة.